السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربعة، لمالها ولحسبها لجمالها ولا لدينها. باهي. تنكح يعني يعرسوا بها الحاجات الأربعة هذوما، وكي ما يتوفروش الحاجات الأربعة هذوما والله ما نعرفش باش نعملوا. لا حول ولا قوة إلا بالله. اليوم باش نحكيو على الشلبوق اللي كلاه ايمانويل ماكرون رئيس فرنسا. فرنسا وما أدراك، رئيس فرنسا ياكل شلبوق مع عند مرته، فما بالك برجالنا احنا العاديين. والله انا عنديش برشا من اللي حكيت لكم، قلت لكم عندي حكيت 3 فيديوهات ولا 4 تالي، قلت لكم الدواء رجالك العضة، ما نحكينا على العضة ذا دواء عربي. ليه هذا كلا شلبوق وفعل الملأ قدام الناس الكل في الطيارة هي وياه. وبعدين الكاميراوات كيفاش تخطف الباب الطيارة تحل ولا باب ما عادش، المهم تحل، وهو ما في بالهمش وما يخليهم لهم المصورين كيفاش يخطفوا اللقطة. خطفوه هي وقت اللي عطاتو الحق مش شلبوق هكا، ما كي دزتو كيف هكا على وجهه على خليقته وتجبد بيه normalement ما تجيش. ها شكون هذه مرت ماكرون؟ قال كانت الأستاذة نتاعو أكبر منه ما نعرفش بقداش من عام، شارف عليه الحسيل، هي مرأة عزوزة قرنبو، ما فهمتش علاش خذاها، ما عادش يكون غنية. هاي يقول لك هي تنكح المرأة على جمالها ولا لمالها، هي يكون هذه اللي على مالها ولا خاطر عائلة يعني معروفين ولا هي ما نعرفش الحق، ما بحثتش عليها. ريت كان الشلبوق قلت والله ما نحكيه لاصحابي، ادخلوا تفرجوا في الشلبوق اللي كلاه مسكين ماكرون، خلته في فضيحة بعمره. انا قبل بالحق نسمع رئيس فرنسا ماخذ مرأة اكبر منه، قالك حبوا بعضهم، حب الاستاذة نتاعو، ما نتصورش فما حكاية، فما ان شد عليه حاجة انا نتصور، ولا وكلته العصبانه جابته خمش نشرشي المرة الجاية نشوفوا جيش لتونس وكلاوش كسكسي بالعصبان ولا هازو. فما معنا كانت قبل نذكرهاش راسي لي واحله شو اسمها هي، مش نقولوا السحاره ولا هي الدجاله. فما عنا واحدة تونسية قالك تمشي لفرنسا قبل وتمشي للرؤساء، ولا بالحق هذيا كلشي مرة عاد هذه هزت ليش عصبانه خاطر قالك معمي في دباديبها سي ماكرون هذيا، وهي حاشا خلقتك يا ربي، لا بدن لا منظر لا ذات لا صفات، وزيدها حتى الاخلاق صفر. ها وكلام عندها شلبوق عقاب عمره. كان جاي لتونس عندنا بنات ما شاء الله يحبوا على الرجال، عندنا وردة الغضبان، وردة الغضبان تلوج في راجل، وردة الغضبان هي كيكا، وردة الغضبان يا وردة راني انا ماشي نذم فيك، تمشيش وخيتي تشكي بيا تدخل ثريا تقلقل عليا، انا قلت خلينا نلقى لها راجل، ما تحب راجل، قالت لك قبل، قالت لك انا نتمنى ناخذ راجل ونغسل ساقيه. اتفرج يا وردة راهو رجالك كيفاش عايشين مع نساهم ياكلوا في شلابق، ودي تحب تغسلوا ساقيه، واحدة تعطيه شلبوق على خليقته، واحدة تحب تغسلوا ساقيه. هذا خايب وهذا خايب، لا نغسلوا ساقيه عنده يديات ويغسل به سويقاته، ولا نعطيه شلبوق. برشا نساء نرجع والله احنا جبدناها على ما هذا كان الكلاش شلبوق، نرجع برشا نساء نطيح قيمة رجالها الكلمة بالكلمة ويقولها بوك وتقولوا جدك وتجيب له الجدة تاع العائلة. هو والله فما برشا رجال الحق نتاع ربي راهم يجيو كان كاكا. ذكرتنا بواحدة مرة في سي علاء قالت له كثرها سي علاء، قالت له يضربني نضربه، قالت له اخر مرة ضربته بفاز دقدقته يذولي كسرت يديه. يعني عنا فيه عنا العرض في تونس. المهم سي ماكرون هذا مسكين قالك ما عادش ينجم، علاش بلا انتم تقولوا علاش مرت ماكرون هذه عطاتو طريح، تو هذه اكبر منها وراهي كيفاش انا مش امه قد الجدة نتاعو، حتى الجدة نتاعي كي تراها بالبشاعه هذيك حاش خلقتك يا ربي، النقب نتاع خشمها والله يا ربي راهو ماهوش تنمر، اما كي هي تولي افعال هكا بكري ما نتنمروش عليها، حاسينها مسكينه كيك القريده عرفتوها اللي تبدا لاصقه في الكلب ولا في اي حيوان، هي كانت ديما لاصقه فيها كيكة تمشي، نقول والله يعطيه الصحة كيفاش حب هذه وقاعد صابر عليها. وقالك راه ولادها ما حبوهاش تاخذوا المرة الأولى خاطر قال لهم حبوها على حبت يعني حسوه طمع فيها، هو قالك لا بقى يعني حب عمره. اما انا نتصور والله بعد شرشيت هكا شوية قالك شاد عليه دوسيات، ما عرفش شنو الدوسيات هذا، تيني انتحر انا ما نعيش مع هذيك، ما عرفش شنو رابح منها، وزيد ياكل في الشلابق ما عندها، هاي خلته فضيحة عقاب عمره. عاد انا كي ريت الشلبوق اللي خذاه سي عمك ماكرون قلت برا خلينا نحكيو على النساء وعلى الرجال. برشا رجال احنا في تونس تعطيه قدر رخصه، تفرجوا يا رجال، نتمنى شوية رجال يتفرجوا فيه ويشوفوا. هذا مرت ماكرون اش عامله فيه، واحنا نغسلوا وننظفوا ونطيبوا وتتحدد الحوايج ويروح يلقى ماكله سخونة ويلقى الفرش تبدل ال housse نهار بعد نهار، وال housse نتاع الفرش يتبدل، ويسمع كان يكشى والنشا، وزيد en plus يبدا شاد التليفون وقاعد بحذاها ومتلفت هكا ويكونكتي في التليفون يبزنس على واحدة اخرى. شر برا وبعيد، شر برا وبعيد. والله غرايب وعجايب. انا كي ريتك ماكرون هذاك normalement راهو عطاها شلبوق، وكنت تقرا كان les commentaires وك الضحك، واحد يقول لك هكا هو المعلمة نتاعو يلزمها تربيه ساعة ساعه، واحد يقول قاتلو طلقني وعطاتو كف، واحد يقول لك حاسيلو les commentaires اللي نقرا فيهم مش يضحكوا. وبعد ليه شنو عملوا عليهم؟ هو ذاك قالك فيديو حقيقي بالحق، شلبوق هذاك اللي عطاتو له حقيقي، اما بعد عملوا لهم تصاور اخرين ما تصدقوهمش، هما هابطين من الطيارة وبداو يتضاربوا عاد مشعورات، هو يضرب هي تضرب، هذوك كلهم مرافقينك نتاع الذكاء الاصطناعي. تو ولا شيء خوفك الذكاء الاصطناعي هذاك يعمل لك حاجات لا تكون على بالك لا على خاطرك. هما المرة الاولى قال كي يسخيبوها هذيك كيما نقول لك مع الذكاء الاصطناعي، بعد كي يثبتوا فيها كل حسب وسائل الاعلام كلها تحكي على رئيس فرنسا، قال لك رؤساء الرجال الاخرين الكل نتاع الدول الاوروبيه، فكرنا الدول العربية ترسينا وحدين، حتى واحد قال ما عاد باش يمشي يسافر مع مرته لا ترسيله، خاصة في الطياره، ولا هو يمشي في الطيارة هذه يبعثها في الطيارة الاخرى، لا ترسيلها نساء. احنا شبين يا بابا، هي عطاتو شلبوق، انا زاد ما عطيوش كف، عطاتو كف نعطيه كف. الشر برا وبعيد، شر برا وبعيد. المهم قال لك بعد ما كلاك الكف هابط معاها في الطيارة نفس ليه زاده ويضحك، بعد قال لك لا يفدلكو، تنجم تكون هي فدلت عليه، مازال jeune يا بنتي، مازال رجل بر، رجل البر في البر ورجل في القبر، وتعطي في الشلابق. يظهر صار لها زهايمر، تخيب واحد من ولادها تقول لك خلينا ندوخو بشلبوق. والله يمكن قرة هما ما يحسبوهاش، اما احنا العرب لا لا، فما قيمة وفما قدر للراجل. حبينا نحكوها، حبينا نحكيو كيف الحكايه. انا حبيت كي فكرني الشلبوق هذا نتاع ماكرون اللي كلاه، نحب نقول لا اجا نقول لك ما اذا تحرق دار وفات العيشه. انا نتصور ماكرون هذا يلزم يطيح يمشي ويعمل يقدم به قضية في الطلاق زايد عاد بعد هذا الكل. هاكم قلت لكم عندنا شكون يحب ياخذ، وكان عندنا كان ما شاء الله نساء على افم من يشيل. وهاني قلت لكم ورده قالت نغسل ساقيه. حاشا حيوانات يا ربي، وليت داخله في حاجات تمشيش نحو لي قناة، وليت نذكر في الحيوانات. وانا والله اليوم حبيت نحكي هذه، نحب نحطها يعني النساء لا لا ماناش احنا، اللطف يا ربي، احنا ناس مسلمين ونعرفوا ربي، وربي كرم المرأة وزاد الراجل زاد عنده قيمته في الدين الاسلامي. ربي قال لك كي يبدا راجلك غضبان عليك الملائكة تبات تلعن فيك، مش عاد تبات غضبان عليك يدلل عليك في كل شيء، لا لا. اما المرأة لازم فما الاحترام ما بين المرأة والراجل. كي تطلع انت كي تحسوا هو بدا يعيط هكاك، ماذا بيك انت توطي الصوت نتاعك باش ما تزيدش، خاطر كي هو على صوت وانت على صوت تكبر الحكايه. ويقول لك احنا نقولوا في الواحد اذا شفتوا اثنين متفاهمين راهو طاح درك على واحد، ديما المراة تطيح درك عليها ما يسالش باش تهني على روحك. انا مش نقول لك لا طيح قيمتك، لا لا لا، اما مناقشات خفيفة هكايا، هو كل علاقة بدون مشاكل تساوي صفر. فما كذاك الفلفل اكحل نتاع الحياة الزوجية كالعارك وكل، اما ما نوصلوش للضرب. في الضرب لا، انا نقول لكم تو بالله احنا في تونس يقول لك تتضرب امشي اشكي بيه، وهذه شكون باش يشكي بيه؟ يشكي به ربي مسكينه، طلعت كذاك راس هذاك، خاطر هو قالك هو هابط من الطيارة هز عينيه الربي، شكا به الربي. تشوف نهايرين اخرين هذيك وعندك به التكلت مشات على رويحتها. نرجعوا لحديثنا احنا بالحق، ما المعاملة الباهيه ماذا بينا نعاملوا رجيلاتنا معاملة حسنه، نبداو متفاهمين، ميسالش حتى كان راجلك هكا عيط عليك ميسالش، مش راني مع العنف ولا مع انه العنف اللفظي، مش نحكي على العنف هذاك عاد، لا انا ضد. مش نتاع تيتيح قدر تيتيح قدر، اما كي راجلك يعيط ميسالش باش واحد باش الحياة الزوجية تعرف كيفاش تكتمل. هاني قلت لكم كل علاقة بدون مشاكل تساوي صفر، واستحاله ما فماش مراة وراجل راهم ما تعاركوش، الناس كل يتعاركوا، تكذب عليك تقول لك عمري ما تعاركنا، الناس كل يتعاركوا. ومحلاه محلاه هذيك كيما قلت لكم الفلفل الاكحل نتاع الحياة الزوجيه، نتعارك باش بعد يجي راضيني وتبدا محلاها ربي يهديهم والله، وربي يهدي كل امراة هكايا الضرب. فما مراة جات ولا في عندي ما نقول لك وتقول فيها بكل فخر ضربته ونزيد نضربه، مخيبها مخيبها الراجل كي يضرب يتضرب بصراحه. لا المرأة تتضرب ولا الراجل. عاد هذيك قالت لهم اسكتوا. زاد ربي قال لك الملائكة، نعاودها، الملائكة تبات غضبانة على المرأة هذيك. مش في كل الأحوال تبات غضبانة عليها، اما ربي وصل رجال على النساء ووصل نساء زادة على الرجال. ربي يهدي مرت ماكرون، ان شاء الله ما يقدمش به قضية في الطلاق، ان شاء الله ما يطلقوش، ان شاء الله ربي يهفت سرهم ولا كيفاش يقولوهم، او خلاته فضيحة وشعريره في كل العالم، في كل العالم، مش نقول لكم العالم العربي، في العالم الكل، واحنا عادة كنا برا العرب. حبيت نحكي لكم هذه ولا لقيت على ماكرون هكا. الفيديو نتاع اليوم ماهوش طويل برشا، قلت خلينا نحكي لكم على ماكرون وشلبوق ماكرون. هاو كان يعجبها امشوا اكتبوا ماكرون والشلبوق، الكف اللي عطاتو مرته، حتى تكتبوها بلغه دارجه في جوجل تطلع لكم، تو تشوفوا كيفاش عطاتو كف، وبعدها هبط مسكين انفس تك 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 في الطياره. الحاسيل سايب الكلب تركن عجاجو وهي هابطه، وهي والله حاشا خلقتك يا ربي، ما عادش نتصورها لابسه perruque، ما نتصورش كان عمر مرأة، يظهر عمرها 80 سنه، وك الشعر ما شاء الله، واحنا تبدا مازالت صغيرة والشعيرات مسكينه يخفوا مش جبدان الكل. حسيلو ربي يهديهم وربي يبقي عليهم الستر، ونطلبوهم باش ربي يرجعهم لبعضهم. ما عادش تعطيه المرة هذه قتلوا بزوز كفوف، المرة الجاية قالت شدت له عصا باش تقطعوا بها، يندرى شنو شاد عليه، والله الله اعلم. بالحق ما نتصورش كان هذاك هو محلاه ماكرون، والله حتى اخلاقه محلاه، انا تعجبني الحق. تقابلنا مرة، تقابلنا هكا في قاعدة والكل، لكن لقيته انسان طيب وانسان باهي، عيله مع بعضينا انا وماكرون. حسيلو والله كثر الهم يضحك، كثر الهم يبكي. حاسيل قلت خلينا نحكيو على ماكرون برا، مش ادخلوا اللي يحب يتفرج، والله هي اليوم كلا الكف، اللي يحب يتفرج في ماكرون يمشي يكتب كف ماكرون، زوجة ماكرون تعطيه كف، تعطيه تخرج لكم وتروه الكف. في الاخر ما بقى لي كان باش نقول لكم احبابي واصحابي، كيما العادة ولا لا تقطع علينا عاده، كل ما نتفرج في الفيديو نتاعي لا دخلت بعضي من الكف، ما تنساوش تحطوا لي صبايع الازرق وتكتبوا لي commentaire باهي على مرت ماكرون، واللي يعرف عليه حاجة يقولها لي، خاطر انا ما شرشيتش عليها برشا، ديما نراها مخيب منظرها، حاش خلقتك يا ربي يا ربي، حرام عليا راهو التنمر. وكنا نساء normalement ما تمنكش عليها، ما تمنكش على خلقة ربي، اما مادام هي ربي مبشعلها في خلقتها وفي افعالها، واحد يولي يجبدها. يا خايتي تمشيش فرنسا يقنبلوا علينا، راني ما اسميش ثريا، انا اسمي علجية، ردوا بالكم، راني نسكن انا في بنزرت. كان ما ترسيلكم تونس كاملة باش تمشي في جرتي انا، يا ربي بعد علينا البلاوات. حاسب لا وخينا احنا وفرنسا، وماكرون يحبنا ما يعمل لنا حتى شيء. اللي اول مرة يدخل الفيديو نتاعي هذايا ويتفرج فيه فضلا وليس امرا، نتمنى يعمل لي اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. في الاخر ما بقى لي كان باش نقول لكم ردوا بالكم على رجيجيلاتكم، ردوا بالكم على رجيجيلاتكم، ردوا بالكم على رجيجيلاتكم. اي bye bye، تصبحوا على خير.